أهلا ومرحبا بكم في تتمة سلسلة الشامل المفيد في الأفتر إفكت العنيد. اليوم غنتكلمو على لايرز اند تايم لاين. نبداو بالبروجي ديالنا توتوريال. هنا اللي حلينا هذا كبرناه غيبان لنا عندنا بزاف ديال لي تيب ديال لي لاير اللي كاينين. عندنا التكست، عندنا هذا فيشي إلوستراتور، أنا عندنا فيشي هذا شيب لاير بهاد النجمة، هذا التكست دي أنا فيه تصويرة. عندنا عاوتاني هذا تيب سوليد. الوغ فاش كنبغيو نكريو ان في وسط اون كومبوزيسيون كنبغيو نكريو واحد لاير، كيكون عندنا سواء كيمكن نمشيو لكومبوزيسيون لاير كنلقاو هنا سوليد تكست لايت وهاد كاميرا وهادو، كل واحد تيختلف على الاخر وعندو استعمالات. هنا عندنا التايم لاين، فاش كندوزو الكيرسور على كل واحد فيهم كيبان لينا اش لايق. دابا بالنسبه لنا هنا في هذا البروجي هذا عندنا لي تيب تاع اللي غادي نخدمو بهم. عندنا هنا ايماج، هادي تكست، هنا تكست ايماج، عندنا هذا شي بلايرز، وكاين حتى هذا تسيليكسيونا بوحدو غادي يبان لينا مزول. هذا فيشو إليستراتور حتى هو كاين، ابلودينا خدمنا به، حتى هو هنايا فيشو إليستراتور. غنتكلمو على كل واحد من هاد لي تيب هادو سيباريمون. غادي نبداو باول حاجه غادي نبداو بها هو السوليد اللي هو لاغيغ بلان. حنا عندنا لاغيغ بلان سوليد، وكيفاش كنديرو هاد السوليد؟ كنديرو كنترول نيو سوليد، ولا كتمشي لهنايا لايرز نيو سوليد، ولا كدير كوموند يكريك ولا كنترول ايكغيك كيعطيك سوليد. اوكي كيعطينا هذا، دونك هذا سوليد عادي بحال كان عندي باك جراوند لون ما فيه حتى شي حاجه. نديرو واحد اخر مثلا، نقدروا نختاروه مثلا هنايا كتكون فيه ميك كامب سايز زي نفس السايز ديال الكومبوزيسيون. نقدروا نديرو فيه مثلا 1000 على 1000 حتى 100 على 100 مثلا. نقدروا نبدلو اللون ديالو نديروه تنبيض، فوالا كيخرج لينا هنايا ها هو صغير. نقدروا الوغ كنترول شيفت ايكغيك كنعاودو نجبدو الريزولوسيون ديالو. نقدروا نحطو مثلا 800 على 800 كيكبر عاوتاني. نفس الحاجه نقدروا نبدلوها من هنايا، لو ركنا على اس كيخرج من السكيل هنايا. هادي هذا سوليد العادي. دونك جينا لهنايا مثلا ترانسفورم، عندنا هنا لي بروبريتي ديال هاد لي فيشي. هاد لي بروبريتي تقريبا كاينين كلهم في لي لايرز كاملين، كاين شي حوايج اخرين كيتزادوا على حسب التيب ديال اللايرز. عندك هنا البوزيسيون، دونك بوينت بوزيسيون سكيل وكلشي. هذاك فوالا بعجاله شنو هو السوليد تكلمنا عليه رابيدمون. غادي ندوزو موراه الوغ هنا غادي نتكلمو على هاد الصورة هنا. لو ديتو البال هنايا عندنا الصورة اللي كاينة هنايا هي ليماج، وسط منها كاين هاد الحاجة الصفرا هنايا. هاد الصفر هذا نازلوه بوحدو، دونك شفتو هنا هنا كيفاش نازلو هاد الصويرة هادي. كاين هاد اللعيبة الصفرا، هذا ماسك، هذا ماسك، دونك هذا ماسك. غادي نتكلمو على الماسك كيفاش كنديرو ليه. الوغ غادي نمشيو للماسك. الوغ الماسك عندنا بزاف ديال لي تيب. الماسك سيدي تنجبدوه من هنايا، وفات هذا كنديرو به الشيب وحتى الماسك. انا هنا درنا ان سوليد، كليكينا على ام كيخرج لنا الماسك، ام جوج المرات كيخرج لنا البروبريتي ديال الماسك. عندنا ماسك جبدناه هنايا من ديجا شي حاجه واجده، وحده من هادو. نقدروا نديرو ماسك كاستم مثلا. عندنا هذا سي ان سوليد، نقدروا نديرو ماسك مثلا كليكيو هنايا كيهز لينا الماسك مثلا، او نرسمو حنا هذا الماسك هذا بهاد البين تول. بين تول بحال اللي كاين في إليستراتور ولا فوتوشوب، تقدر ترسم الماسك كي بغيتي. ندخل زد هنا بين تول، بين تول ديالنا نرسمو الماسك كي بغيناه. هذا ماسك. الوغ اللي عندنا مثلا اللي كيميز البروبريتي ولا الماسك هو انه كاين دي بروبريتي اللي سبيسيال الماسك. مثلا فاش كنحلو هذا
عندنا ترانسفورم اللي هضرنا عليها قبيله كاينه هنايا، وعندنا دي بروبريتي تاع الماسك. اشنو عندنا في اللي كيميز مثلا؟ عندنا الوغ عندنا ديجا كي نقدر نعدلو اي حاجه على هذا الماسك من بعد ما كملناه من هنايا. دونك هادي الوغ الا كليكينا اوكي، الا كليكينا على شيفت وركنا على هذا كيولي موديفيابل. دونك هو كيتبدل من هنا، نقدرو موديفيوه. وعندنا هنا الفيدر باش كيولي الايدجز ديالو تيوليو هاكا فلوتي. عندنا الاكسبانشنز الاوباسيتي حتى هي راه كاينه هنا، اوباسيتي و ترونسبارونس. الاكسبانشنز تنكبروها اكثر من داك الكادر ديالو اللي كنصغروها. هادو لي بروبريتي اللي عندنا هنايا ديالو، هادو كاينين في اي واحد من ماسك هاد الماسكات. الوغ هذا واحد الاستعمال من الماسك. نقدروا نديرو فوق سويد، نقدروا نديرو حاجه اخرى فوق ايماج. دونك هادي ايماج جبناها. كيفاش جبناها؟ هادي درنا لها امبورت، دوبل كليك هنايا وكنجروها. مثلا كاين سوا هاد ليماج هادي ديال الصوره ديالي انايا، ولا هاد الصوره تاع ليكون، كنامبورتوها من هنايا وكنحطوها هنا دراغ اند دروب. ديجا هي عندنا هنايا. الوغ هاد الصوره تاعي مثلا هنايا، وكنامبورتوها هذه التصويره. ندخلو هنايا ترانسفورم سكيل، جات من وسط الكادر، نحيدوها نديرو بها هنايا. مثلا عندنا هاد الفيشي ديال افتر افكت، هذا نقدرو نديرو وسط منو ماسك. دونك كنختارو مثلا المربع، كنسيليكسيونيه. هنا عندنا هاد فهاد الشي هذا خصنا نكونو مختارين مسيليكسيوني هذا، كيجي لنا فوق منو ماسك تيغطيه. بغينا الماسك هاد المربع يكون مربع مقاد بارفي، نوركو على شيفت وكيجينا مربع بارفي. فوالا هذا مربع. نقدرو نحركوه كونترول تي وكيولي سيليكسيونابل، تحركو كامل هنايا كي بغيتي، ولا كونترول تي نقدرو نصغروه نكبروه، ندوروه نديرو كي بغينا نديروه. هنايا هنا نورك على كونترول و شيفت باش كيبقى في الوسط. هذا مثلا الاستعمال تاع الماسك. نقدروا كذلك نكريو اننا نخلقوا واحد الماسك من تكست. دونك هذا عندنا التكست ديالنا عادي. كيفاش كنديروا هذا التكست؟ هذا ماسك وتنكتبوا تكست مثلا عادي، هذا التكست العربيه نديرو ماسك مثلا. دونك ديجا عندنا حنا هذا التكست هنايا. نقدروا نخلقوا ماسك ابتداء من التكست. هنايا كيضربها وكتجي create shape from text, create mask from text. دونك كنخلقو ماسك هو. دونك كتولي معزول عندنا كل واحد، ام بوحدها، ا بوحدها، ولا حتى هي. نقدرو نبدلو هاد الالوان مثلا باش يكونوا واضحين لينا، مثلا يبانو لنا مزيان باش ميتخربقوش. هذا هو انسي دو سويت. وكيولي عندنا واحد الماسك. دونك هاد الماسك بيان سور حتى هو راه كيكون انيمي، كنقدروا انيميوه ملي كنانيميوه بلي كيفريم. هنا عندنا ستوب واتش. المهم هنا الانيماسيون غنتكلموا عليها في بارتي بوحدها ملي غنتكلموا على برينسيبل اوف انيميشنز. فوالا كاين اللي بحالو كيشبه لهم دابا هو الشيب تقريبا بحال الماسك، ولكن فيه دي بروبريتي مختلفين. الوغ بالنسبه للشيب كاين مجموعه من الانواع نقدروا نرسموهم من هنايا. الفرق اللي كان ما بين الماسك هو انه باش تنكليكيو على هذا ونرسمو كيخرج لينا شيب. هنا خص يكون ديجا كاين شي سوليد ولا شي حاجه باش يخرج لينا الشيب. مثلا هنا مثلا انا رسمت هنايا لاين، واحد لاين رسمته ها هو،
رسمته بالتول هادي بالبين تول، نقدروا نرسموه بحال هكا مثلا. ها هو البين تول. لا شفتو انه بحال اللي كاين في الستراتور، كيمكن نضيفيو الكور، ممكن نزيدو فيها نقصو. مثلا هنا عندي هاد لا لين هادي هنايا، الا مشيت لهنا الوغ دوبل كليك جوج المرات كيفاش تنكليكو على اي مضيف تيكون. الا ما كاينش عادي غنحلو المثلث الصغير هنايا، نمشيو للكونتنت الشيب ديالنا اللي هو هذا، نمشيو للباث كليكيو عليه، تيولي عاد كيعطينا كيسليكسيونا هادو كاملين، كل نقطه من هادو الا ما بتسليكسيوناش كنمشيو لهنايا. الوغ الا كنا موركي على هنا جي كيخرج لنا هادو ديال لي فارياسيون ديال هاد البين تول. هاد كونفرت فيرتكس تول كيولي عندنا لاكسي لهادو اننا نبدلوهم مثلا هادو ماشي، ونبدلوهم نقدروا بحال الستراتور نبدلو لا كورف كي بغيناها باش تكون سموث ولا كي بغيناها تكون. نقدروا كذلك هنايا ستروك الوغ نكبروه ولا نصغروه على حسب حنا كي بغينا يكون. نقدروا نزيدو فيه حويجات اخرين بحال في الستراتور مثلا دوك لي بونتيي دوك الداش، نمشيو للستروك مثلا هنا نقدروا فوالا كيتبدل نبدلوه من هنا. هادشي هادو امور اللي ما عادش غادي نخدمو بهم وسط التوتوريال نشرحهم لكم. كاين بزاف تاع الحوايج اخرين ربما غادي يحتاجوا شي فيديو خاص غير بالشيب. انا كنوريكم الامور اللي غادي نقدروا نحتاجوهم وسط التوتوريال غير رابيدمون. الوغ عندنا دونك هذا كاين لاين. كاين حاجه اخرى مثلا نقدروا نكريو ان سكوير مثلا من هنا هذا دونك سكوير كيديرنا مثلا في الشيب. نقدروا مثلا نجيو لهنا نوركو على شيفت كيعطينا هذا الوسط. الوغ الا ردينا البال هنايا الوغ هذا ماشي دائما هاد الانكر بوينت تكون في الوسط، ماشي بالضرورة، بعض المرات متكونش في الوسط، بعض المرات كتكون مقنته. مثلا غندير واحد هنا مثلا. الوغ الا جينا وركنا على في اختارنا هذا هادي جات في الوسط. اون فات هنا الا كنتو درتوها وما جاتلكمش في الوسط لا، الوغ هنا كتمشي لهنا كتمشي ترانسفورم وكدير هادي center anchor point in layer content. شنو هي الانكر بوينت؟ الانكر بوينت هي هاد السونتر ديالو اللي هو هذا، ها هو هنايا. يقدر يكون جانا هنايا، الا ما جاناش حيت هو نورمالمون الا ما كنتش ديرها انت باغ ديفو كتجي في القنت ولا فشي بلاصه هنايا، ما كتكونش مقاده هاد السونتر هذا. دونك حنا باش كنقادو ديما كليك ضرو هنايا كتكليكي عليه تمشي ترانسفورم وكدير ليه سنتر انكر بوينت وكيجي في الوسط. دونك هذا سوا تيكون هكا دونك هذا سوا تيكون هكا خاوي ولا نقدروا نعمرو نديرو ليه الفيل نعمر هكا وكيعمر. بيان سور كتبدل الالوان كي بغيتيهم هادو بجوجهم كيتبدلوا. الوغ باش نقدروا نرسموا هذا ويجينا في الوسط مثلا نركو على شيفت شتو غادي كيبعد انا وكلا وقت الى كونترول كيبقى في الوسط تيبقى في الوسط هنايا. هادي كتعمر كتجيب كونترول و شيفت. المهم مغاديش نحتاج نرسمو في هادشي في التوتوريال، ولكن هي كنشرح لكم شنو البوسيبيتي اللي كاينين. عندنا احتمال اخر نقدروا نخلقوا منه شيب هو الفيشيو إليستراتور. هنا مثلا هذا راه فيشي امبورتيناه من توتوريال، هو هاد لابارتي هادي هي هذا اللي كاين هنايا حنا استعملناه في التوتوريال. هو هذا لازلناه كيبان هزيناه حطيناه هنايا. هذا يمكن لينا نكونفيرتيوه لشيب حتى هو. مثلا بغينا انيميو هاد النسخه ولا نضيفوهم بحال كيما درنا لديك الفيشي الاخر ديال التكست. كنجيو لهنا وكنديرو create shape from vector اوتوماتيكمون كيعطينا شيب. نقدر ننزلو ها هو الشيب اللي حليناه هنا. هذا هو الفرق اللي ما كاينش في الاخر، انه كيعطينا هاد المعزولين في كل وحده. دونك مثلا هذا بوحدو هذا بوحدو
انسي دو سويت. نقدروا ابخي نبدلو كل واحد فيهم. هذا هما الحريه اللي كتكون عندنا الخيارات اللي ما كاينينش في الماسك. دونك هنا ستروك نعزلو ستروك تاع هذا بوحدو، عندنا اصلا كحل. فات هنايا نقدروا نبدلو مثلا نبدلو ستروك ونديرو غلط من هكا مثلا هو الغليط بقى 3. نقدروا نبدلو ليه اللون سيباريمون مثلا هنا ابيض. الوغ انا مغاديش يتبدل باسكو كاين واحد لي فيما انا ابليكيه هنايا نحيدو. ايوا هو دابا تيتبدل، هادو مبقاوش كيبانو لينا، غادي نرجعوهم تيبانو عاوتاني. الوغ نقدرو كاع هنايا نبدلوهم هنايا من هنا مباشرة. فهمتي هذا تبدل اللون ديالو. انا فوا سيليكسيونين هذا عاوتاني نقدرو نبدلو اللون ديالو تا هو، نقدرو نديرو بيض عاوتاني هو تبدل عاوتاني انسي دو سويت. دونك يمكننا نتحكمو في كل واحد بطريقه مختلفه، وبيان سور يمكن الانيميو ونديرو حويجات اخرين. حاجه اخرى عندنا عاوتاني هي التكست. نرجعو عاوتاني للتكست شيب. كما كان بامكاننا اننا نخلقو شيب من تكست، عفوا هنا شيب من تكست هنايا. يمكننا كذلك نخلقو زعما يمكن نخلقو ماسك من تكست، يمكننا نخلقو حتى شيب من تكست. نفس الشيء كرييت. الو كرييت شيب وكيعطينا هاد الشيب. الفرق هو انه كيمكننا نعزلو ابخي هاد ان الحرف هو اس اش معزولين، عندنا حريه اكبر هنايا لحقاش نقدروا مثلا نبدلو ستروك، نقدروا نخويو الفيل مثلا. هاد الفيل هذا نحيدوه كاريمون ونديرو الستروك يعني ولات عندنا هذا بحال هكا. يقدر يولي المهم تولي عندنا حريه اكبر، عندنا تحكم اكثر في هادو. ترانسفورم ديالو بوحدو نعزلوه، نحركوه، نانيميوه بوحدو، نقدروا نعزلوه كاريمون. كيولي عندنا اختيارات اخرى. المهم الشيب نقدر ندير شي توتوريال خاص بالشيب اللي كنشرح فيه، وسورتو لانيماسيون ديالو كاع لي بوسيبيتي اللي نقدروا نديروها. كاين فيه بزاف د الحوايج كاين اللي غادي نخدمو في التوتوريال ولا غادي نشرح لكم. وهادشي اللي محتاجين ليه هاد الساعه في الاول، حيت واحد تيتوضر يتعلم داكشي اللي محتاج ليه، ومن بعد فاش يحتاج لحاجه اخرى يعاود يتعلم لها ولا يبقى اكسبيريمونتي ويدخل هنايا ويجرب هادشي اللي هنا كاينين هنايا. كاع لي زيفي اللي كاينين هنا يجربهم واحد مره واحد.